مرحبا، كيفكم حبايبي؟ شو اخباركم؟ هلا نحن بساحة التقسيم باسطنبول. حبيت اخذكم معي برحلة فرجيكم على التقسيم. هاي الساحة. شوفوا شو حلوة، مليان بالسكان. هذا الترامواي بيطلعوا فيه بس هيك رحلة، بدوروا فيها التقسيم. شوفوا. هاي هلا رايحين على السوق، شارع الاستقلال اسمه. زحمة زحمة ما طبيعية. بدي اشتري لباس لهيك جاي. شوفوا شو حلوين. شوف هذا الفستان. بتعرفوا هون مطعم براك. امشي نشرب. كل الوجبات موجودة. يعني مطعم براك. أسعاره وسعر تخفيض. داخلين هلا نتعشى عنده. هاي مطعم براك.